بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي قناة زرار بوغ لو سافوار إي لا سيونس، في هذه الحلقة إن شاء الله سنقوم بشرح برنامج فورما فاكتوري. كيف يعمل هذا البرنامج؟ كما تعلمون بأن برنامج فورما فاكتوري هو من بين البرامج المهمة جدا التي تستعمل في تغيير شكل الفيديوهات والأوديو والصور كذلك، لأن في بعض الأحيان قد تقع في مشكلة، يكون لديك فيديو مهم لكن تجد بأن حاسوبك الخاص أو هاتفك المحمول لا يتمكن من قراءة هذا الفيديو، لذلك تضطر إلى تغيير الفورما. إذن هذا البرنامج فورما فاكتوري يقوم بتغيير الشكل لو فورما. إذن سندخل هذه هي الأيقونة ديال هذا البرنامج. سندخل على هذا البرنامج. كما تلاحظون تظهر هذه النافذة، تتكون من دوسيي، اوبسيون إلى آخره. كما تشاهدون في هذه الخانة كذلك محتويات هذا البرنامج: لي فيديو، الاوديو، الايماج، لي دوكيومون، لي بيريفيري كروم دي في دي سي، يعني لتغيير تغيير كذلك الاشكال ديال لي روم، لي دي في دي، لي سي دي، لي جو ايتترا الى افونسي. لكن المهم والذي سأركز عليه في هذه الحلقة هو تشغيل الفيديو، الاوديو والايماج. اذا نبدأ بحول الله. في الفيديو ندخل إلى إذا أردت أن أغير شكل الفيديو، أول شيء سأنقر على الفيديو. عندما أنقر على الفيديو تظهر هذه اللائحة المكونة من عدة أشكال التي أنا أريد أن أغير إلى هذه الأشكال: MP4، GIF، 3GP، AVI، وآخرين، MPG إلى آخره. هناك هواتف لا تقرأ إلا بعض منها، لذلك تضطر إلى أن تقوم بتغيير شكل الفيديو لديك. لكن الأحسن هو MP4. مثلا أريد أن أغير شكل الفيديو إلى MP4. أولا سأنقر على MP4. عندما تنقر على MP4 تظهر هذه النافذة. تقوم بالضغط على Ajouter un fichier. تدخل على هذه النافذة وتبحث على أين يتواجد الفيديو الخاص بك. إن كان في المكتب البيرو، يعني أن هذه هي الأيقونات، يعني المحتويات البيرو، المكتب الخاص بي. إذن كما تلاحظون هذه بعض الفيديوهات. مثلا أريد أن أغير شكل هذا الفيديو، مثلا أقوم بالنقر مرتين على هذا الفيديو وأقوم بالضغط على OK. عندما تضغط على OK كما تلاحظون هذا هو الفيديو محمل إلى هذه القائمة. أقوم بالضغط على ديمار ويبدأ بالتغيير، يغير شكل الفيديو. إذن سننتظر حتى ينتهي. إذن هو يبدأ 1% وآخره إلى آخره. عندما ينتهي هذا الفيديو ستجده في المكتب، أو يعني أنت تقوم بضبط أين يمكن أن يحمل هذا الفيديو الذي قمت بتغييره. مثلا الدوسي الديستراتير. إذن هنا يمكن أن تقوم بتغيير أين يمكن أن يقوم هذا البرنامج أو يمكنك أن تفتحه مباشرة هنا. إذن ننتقل إلى شكل آخر من الأشكال. مثلا نختار في هذه المرة الأوديو بنفس الطريقة 100%. إذا أردت أن أغير شكل الفيديو الأوديو إلى MP3 ولا WMA، هذه أشكال لا أعرف شخصيا ماذا تعني هذه الأرقام، لكن هذه أشكال
الأوديو. مثلا سنقوم بالنقر على واحد، يعني أنا أريد أن أغير إلى واحد، ولكن عموما الحواسب وكذلك الهواتف الذكية لا تجد أي صعوبة في قراءة الأوديو. لذلك هذه المرحلة غير مهمة إلى حد ما، لكن المهم هو الفيديو والصور ليماج. إذا تقوم مثلا بالضغط على MP4. إذا أريد أن أغير شكل أحد الأوديوات إلى MP3. أضغط على أجل un fichier. كما تلاحظون سأقوم باختيار مثلا هذا الفيديو، هذا الأوديو، وأقوم بالنقر على بنفس الطريقة. تقوم بالضغط نقر على Entrée ويحمل ويقوم بالتغيير إلى أن ينتهي. سنمر الآن إلى الإيماج. إذا أردت أن أغير صورة، شكل الصورة لدي، لأن عموما إذا أردت أن تقوم بتحميل صورة إلى بروفايلك الخاص في الفيسبوك، لا يمكن لفيسبوك أن يقرأ أي نوع من الصور، لذلك تضطر إلى أن تقوم بتغيير شكل الصورة أو قناتك على اليوتيوب أو إلى آخره. إذا تقوم بالضغط على، إذا تستعمل هذا البرنامج فورما فاكتوري، وتقوم بالنقر. إذا يعني الأكثر تداولا هو JPG ولا PNG ولا GIF أو GIF. إذا هذه الأكثر تداولا أو أكثر استعمالا. تقوم بالنقر على JPG، تقوم بأجوتي شيء، تأخذ صورتك التي تريد أن تقوم بتغييرها. مثلا سأخذ هذه الصورة وأقوم بالنقر على OK. إذا هذه هي الصورة. إذا أضغط على ديماري وتبدأ بالتغيير. إذا عموما هذا ما لدينا في هذه الحلقة. شكرا لكم أعزائي على حسن المتابعة. اضغطوا على أبوني لكي تتوصلوا دائما بالجديد. اضغطوا على لايك إذا أعجبكم الفيديو. إذا شكرا لكم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء في